صلى الله وسلم عليك يا مولاي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آلك المظلومين. كم يا هلال محرما تشجينا، ما زال قوسك نبله يرمينا. كل المصائب قد تهون سوى التي تركت فؤاد محمد محزونا. يوم به ازدلفات طغاة أمية كي يشفين من الحسين ضعونا. يا نادى ألا هل من معين فلم يجب إلا المحددة الرقاب معينا. يعني ما أجابته إلا السيوف والرماح والنبال. فهوايا على وجه الصعيد مبضعا ما نال تغسيلا ولا تكفيا. وسرايا بنسوته على عجف مضى تقوي سهولا من فلا وحزون. أو مثل زينب وهي بنت محمد برزت تخاطب شامتا ملعون. هل عاشور وهلت دموعي جرية، هل عاشور والحزن زايد علي، هل عاشور وجسم بول يما رمية، جيت واسي فاطمة الزهرة الزكية، جيت واسي واسجب دموع الرزية، جيت واسي المصطفى وحامل حمية. كأني بالزهرة تنادي أنا وين اللي يواسيني يا شيعة. على حسين واصحابه ورضيعة وابن والد عين الطليعة. ماذا تعنين؟ أبو فاضل كفوفة قطيعة مطروح نايم عالشريعة تبكي كعيني لا لأني
لأجل مثوبة، لكنما عيني لأجلك باكيا، تبتل منكم كربلا بدم ولا تبتل مني بالدموع الجارية. ولكنما الأمر لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. علي راح يا زينب قوم استنديني، علي راح علي راح، تعالي وعاونيني نشد الجراح، اشيل اشلاء لمه اخاف تموت يمه، اخاف تموت يمك علي راح. تعالي يا اختي يا زينب تعالي، انقطع راس الولد يا اختي قبالي، وتعالي وعاونيني هذا حالي، انكتب قدامي تذبح عيالي، اذا انا ابوهم ما عرفته أودي شلون يا اختي لما جثته، أخاف على قلبها وقلب اختها، شفت كسرها يا زينب يا بنته. علي راح احترق قلبي عليه اضحك الدباح، علي راح يا زينب لحم ابني تقطع اصفار، الولد مطحون عظمه اخاف تموت يمه، اخاف تموت يمه علي راح. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.